D'abord, غادي ندوزو l'hyperplan. Définition. Soit E un K espace vectoriel, on appelle hyperplan de E tout sous-espace vectoriel de E tel que H égale à le quart de F, où F est une forme linéaire non nulle de E. يعني F كتنسمي E étoile. باش يكون H un hyperplan خص يكون H sous-espace vectoriel de E ويساوي لنا الكير دو F وديك ال F تكون forme linéaire. H égale à l'ensemble X appartient à E tel que F de X égale à 0. F de X égale à 0 est dit équation de H. ندوزو la proposition الأولى soit E un K espace vectoriel et H un sous-espace vectoriel de E. H est hyperplan de E si et seulement si il existe des sous-espaces vectoriels de E de dimension 1 tels que E égale à H plus D. H est D supplémentaire dans E. نحاول نخدمو la preuve ديال هاد la proposition. في الأولى نسوبوزو بلي H est un hyperplan ونحاولو نمونطريو هادشي. Supposons que H est hyperplan de E. حنا شنو قدامنا دابا في الديفينيسيون؟ قلنا بلي الا كان H hyperplan de E راه هذاك ال H يكون كيساوي الكور دو F وهاد ال F تكون forme linéaire non nulle. يعني الا كان عندنا هنايا H hyperplan alors il existe F اللي هي forme linéaire non nulle. إلا كانت ال F forme linéaire non nulle donc il existe x0 qui ينتمي ل E tel que f de x0 différent de 0. دابا حنايا خصنا اول حاجه نبينوها هي بعدا نلقاو هاد الدي نبينو ليكزيستونس ديال الدي اللي هو سوز اسباس فيكتوريال دو او ولا يني دو ديمونسيون 1. غادي نبوزون دي هي ك اكس 0 اللي هي لونسومبل لامدا اكس 0 تل كو لامدا كتنتمي لك. هاد دي اللي هي ك اكس 0 هي لا دروات فيكتوريال. حنا ديما كنعرفوا بان لا دروات فيكتوريال اي دو ديمونسيون 1 حيتاش راها انجوندري بار ان سول فيكتور. وهذه عقلوا عليها مزيان، هذه غنخدموا بها بزاف وغنحتاجوها. دابا شنو بقينا نمونطرو بان اش اي دي supplémentaire dans E. D'abord, il reste à montrer que E égale à H. باش نمونطريو هادي خصنا نمونطريو جوج الحاجات. خصنا نمونطريو بلي H inter D égale le singleton 0 وبلي E égale à H plus D. الاولى سهله، غادي ناخذ واحد ليليمون كينتمي من هاد الانترسيكسيون وخصنا نلقاو بان داك ليليمون كيساوي 0 سوا Z كينتمي ل H inter D. هادشي شنو كيعني لينا؟ alors Z appartient à H et Z appartient à D اللي هو KX0. إلا كان Z كينتمي ل H والH شنو هو؟ الH هو الكير دو F. هادشي كيعطينا بأن ال F دو Z إيكال à 0 وعندنا Z كينتمي ل D و D هي KX0. دونك هاد Z خصو يتكتب لنا على شكل ديال لامدا X0 تل كو لامدا كتنتمي ل K. هادي غادي نجيو ندخلو عليها ال F اللي هي ال F دو Z
وعارفين بان الاف فورم لينيير، يعني عندنا اصلا الاف ابليكاسيون لينيير، مي ندخلو هنايا الاف تخرج لنا لاندا، هي لاندا اف دو اكس زيرو. وقلنا بان الاف دو اكس زيرو نون نول كوم f de x0 différent de 0. Alors غادي تكون لاندا égal à 0. دابا لقينا لاندا égal à 0 وحنا عندنا z هو لاندا x0 et z égal à لاندا x0. لاندا هي 0 صافي، لاندا في x0 هي 0، يعني حنا لقينا بان z دونك z égal à 0. احنا خدينا واحد زد كينتمي لاش انتر دي ولقيناه نول. الوغ اش انتر دي ايغال لو سينغلتون زيرو. دابا شنو بقينا نمونطريو غير هاد لا سوم كتساوي او. دابا مونطرون كو او ايغال ا اش بلس دي. خصنا نمونطريو جوج الحاجات. خصنا نمونطريو بلي الاش بلس دي انكلو دون او، وهذه راها ايفيدونت حيتاش الاو جمع لنا كلشي. وخصنا نمونطريو بان الاو انكلو اش بلس دي. هذه دابا خصنا نمونطريو، اما هذه راها باينه. باش نمونطريو هذه خصنا ناخذ واحد ليلامون كينسمي الاو ونلقاو بان داك ليلامون كينسمي الاش بلس دي، سوا x appartient à e. واش كتاكزيستا، هذا هو لو بوت ديالنا، هو اننا نبينو بلي واش كتاكزيستا واحد البيتيتاش كتنسمي اش، واش كتاكزيستا واحد لاندا كتنسمي لك، حيت قلنا هاد دي هو لاندا اكس زيرو تيل كو هاد الاكس يساوي لينا اش بلس لاندا اكس زيرو. حيت باش يكون هاد الاكس كينتمي لهنا خصو يتكتب لنا على شكل lambda h plus lambda x0 avec petit h appartient à grand h et lambda appartient à k. يعني هادشي اللي حنا خصنا نمونطريو. حنا شنو غادي نديرو دابا؟ حنايا ما عارفينش ديك لاندا كي دايره، عرفنا بانها سكالير، ما عارفينش كي ممكن تكتب. خصنا نحاولوا نقلبوا على ليكريتور ديالها. شنو غادي نديرو حنايا؟ بحال اللي غنجسوا على ديك لاندا والاش كي دايرين. غادي نجيو غادي نقولوا سي h et lambda existe. إلا كانت ال h et lambda existe غادي تكون عندنا ال x égale à h plus lambda x0. غادي ندخل هادشي شنو كيعطينا، ندخلو حنا عليها ال f، هي ال f de x égale à f de h plus lambda x0 اللي هي f de h plus lambda x0 f de x0 حيت عندنا الاف ابليكاسيون لينيير، يعني نخرجوا هاد السكالير وتبقى لينا هادشي. اور الاش كينتمي الاش والاش هو الكير دو اف، يعني الاف ديال اش ايكال زيرو. شنو بقى لينا؟ الوغ اف دو اكس شنو هي الاف دو اش. الاف دو اش لقينا هي زيرو، يعني شنو تبقى لينا؟ اف دو اكس هي لامدا اف دو اكس زيرو، دونك لامدا تكون هي الاف دو اكس على الاف دو اكس زيرو. دابا هنايا قلبنا على داك الاش كي تكتب، داك اللاندا قلبنا عليه كي تكتب، عفوا عرفنا بلي داك اللاندا هو الاف دو اكس على اف دو اكس زيرو. دابا هادشي حنايا درناه هنايا غير باش نحاولوا نلقاو ليكريتور ديال لاندا كي دايره. شنو غنجيو دابا نديرو؟ غادي نجيو نحطو الاكس، غادي نديرو x égale à x moins f de x على ال f de x 0 fois x0 plus ال f de x على ال f de x 0 fois x0. يعني ما درنا والو، ال x كتساوي هادشي، نقصنا هذا من هنا وزدناه من هنا، يعني هادشي بحال هادشي راه كيساوي زوغ، تمشينا هادي مع هادي. وليني حنا علاش درنا هادشي؟ عارفين بلي
عارفين بلي f de x on a f de x sur f de x0 fois x0 كتنتمي، هذا راه سكالير هو لامدا، كتنتمي للكا x0. دابا فيريفيون كو x moins f de x f de x0 fois x0 كتنتمي ل h. خصنا نشوفو واش هذا كينتمي ل h، و h خلاص هو الكير دو f. نحسبو الاف ديال هذا الشيء ونشوف واش كتساوي زيرو. الا كانت كتساوي زيرو راه دونك هذا الشيء كينتمي لكار دو اف. x0 فوا x0 الاف عندنا ابليكاسيون لينيير، دونك نقدروا هنا ندخلوها، جينا هي الاف دو اكس موان، نخرجوا هذا سكالير، نخرجوا اف دو اكس على الاف دو اكس 0، وهاد الاف ندخلوها على هاد الاكس 0 والاف دو اكس 0. تمشي لنا هذه مع هذه، غادي تبقى لنا اف دو اكس موان اف دو اكس اللي هو 0، دونك هادشي كيساوي 0. الوغ شنو غادي يكون عندنا؟ تكون اكس موان اف دو اكس سور اف دو اكس 0 فوا اكس 0 كتنتمي للكار دو اف اللي هو اش. يعني احنا خدينا واحد الاكس ولقيناها كتكتب لنا على شكل دو زيليمون تيل كو هذا كينتمي للدي وهذا كينتمي لاش. الوغ x كتنتمي لاش بلس دي، دو e égal à h plus d، وعندنا لقينا بان الاش انتر d égal لي سانغليتون 0. الوغ راه le e, h et d sont supplémentaires dans e.